السلام عليكم الدراري. الصراحة شكرا على ال support ديالكم اللي وقفتوا معايا على النهار اللي تخترق لي التليفون من طرف هذاك الشمات ايمن. الصراحة دخلوا عندي بزاف ديال الناس ال privé، بنات ودراري، كيقولوا لي واخا ماشي مشكل يبدا من الاول حنا معاك كدا اللعيبات. الصراحة ما عرفتش باش نشكركم، ما عرفتش باش نعبر لكم. بعدا الصراحة الله يخلي لكم الوالدين ديالكم والله يرحم اللي رباكم، حق الله رجال وبنات الناس، الله يكبر بكم. peace ليكم الدراري. بغيت نقول لكم من النهار اللي حطيت النمرة ديال الاخر هجمتوا عليه، بعد هذاك صاحبنا راه صيفط لي في الخاص، صيفط لي في الواتساب وقال لي كدا ماشي انا شرح لي كدا اللعيبات، قال لي انا صاحبو، قال لي براسي انا وقعت في نفس المشكل اللي وقعتي ليه نتايا. غادي نخليكم مع ال audio ديالو الدراري، وراه عطاني النمرة ديال الشخص ايمن. ايمن الدراري اللي هاكا لي التليفون، دابا عندنا النمرة ديالو، ودابا كنتمنى منكم اللي عنده شي قالب يحط له نمرته ويدمر له حياته ويخليه ما يديش النعاس في حياته نهائيا. الدراري كنثيق فيكم حق الله، راه ما خذلتونيش المرة الاولى. بعدا ما نطولش عليكم بزاف، تصنتوا ال audio ديالو الدراري ونكملوا. تسنى نفهمك اخويا، انت ما فهمتي والو. عاد.